خسرنا، ها اليوم نشكي بك قبل الغدوه. مالا جرب ساعدك وشوف وجهك وش يصير فيه. يا معلم نحلو، معلم خليك شو بيك يا معلم؟ مالا في بالك مش تخدم؟ اخي البلاد هذه ما نصلح فيها خدم هي؟ لا يا ولدي، مش هكاك، لا نخدم يسالش، اما سريق مستحيل نخدم سريق. يا ولدي افهم افهم، البلاد هذه مقسومة على زوج، عباد عندها كل شيء وعباد ما عندها حتى شيء. ما عندي حتى شيء. في بالي في بالي، ومن المفروض اللي عندهم يعطوا للي ما عندهمش، فهمتني؟ نفسرها لك، تصور يا سيدي واحد عنده 19 ملايين، تجي انت تاخذ ليه 40,000، باش يموت بالشر؟ نزيد نفسرها لك، نزيد نفسرها لك، تصور انت عندك شقالة مقرونة وجيتنا بالسرقة عليك وخذت مغرفة، زعما تشلق؟ بالطبيعة باش نشلق. هي كيفاش باش تشلق؟ كي هزيت المغرفة إذا باش ناكل. اوه يا اخي باش تهبلني، الدنيا مش هكاكا، هذا ياكل من عند هذا. يا اخي في بالك العباد اللي عندها قصورات وعندها حوانيت وعندها ديار جايبينها من الشهرية ذيك، وما تعمليش كي هكا باهي. معناها انا كي نسرق واللي عندي piscine في الدار؟ لا، السرقة درجات، هم يسرقوا شقالة المقرونة الكل ونحن ناخذ منها مغرفة باش نعيشوا هكا هو. يا معلم تي قدنيش مصدق كيفاه بقيت المدة هذه كلها من غير ما نسرق. حتى انا ملي شفتك قلت ما شاء الله الولاد هذايا باش يساعدني في الخدمة ويفهمني على الرمش. لا كاك انا معاك يا معلم. واهم حاجة في خدمتنا الثقة. عندي. ووقت اللي تقمر لازمك تسيب.